ارتقى المؤذن درجات المئذنة العالية، ثم خرج إلى شرفتها المستديرة، وأخذ يشق بصوته الرخيم سكون الليل. قبيل الفجر يتوسل إلى الله ويدعوه أن يفرج الكرب ويدفع البلاء، ويرد عن أمة العرب ما يحيق بها من بلاء الفرنج وشرور التتار. وقد جلس المصلون في المسجد خاشعين لله متجهين إلى القبلة يؤمنون على دعائه. أشهد أن لا. وفي شرفة القصر الكبير القريب من المسجد وقفت فتاة في مقتبل الشباب وندرته تستمع إلى صوت المؤذن رافعة كفيها إلى السماء تتوسل إلى الله وترجوه أن يجيب دعاء المؤمنين وينتقم من الطغاة الظالمين. حكمت علي يا ربي أن أكون جارية تباع وتشترى بعد أن مزق التتار شمل قومي، ثم أدركتني رحمتك حين اشتراني الأمير الصالح نجم الدين أيوب، وأعطيتني حريتي حين رزقتني منه بابن خليل. فيا ربي احفظ ابني وساعد زوجي على أن يعود إلى مصر سلطانا عليها. ولما فرغ المؤذن من توسلاته دخلت إلى القصر وأدت الصلاة، ثم جلست على الأريكة وأطلقت العنان لخيالها وحدثت نفسها عن مصر وقالت: وهل ينسى أحد مصر؟ ما دخلها أحد وأحب أن يفارقها، وما غاب عنها إنسان وزايله خيالها. ومن ذا الذي لا يشتاق إلى النيل وهو يختال بين شاطئيه كأنه شعاع من لؤلؤ على بساط من سندس؟ ومن ذا الذي لا يحب شعب مصر فهو شعب لطيف ودود حليم كريم. إن من يحكم مصر يستطيع أن يفعل الكثير، فمصر قوة هائلة بشعبها وجيشها يخشى العدو بأسها، وبجيش الشام نستطيع أن نصد خطر الفرنج ونهزم التتار. ولكن كيف السبيل إلى حكم مصر؟ إن دون ذلك عقبات كثيرة، وأكبر عقبة تتمثل في سوداء بنت الفقيه زوجة السلطان الكامل حاكم مصر والشام. لقد استطاعت أن تجعله يخلع ابنه الصالح نجم الدين أيوب من ولاية العهد ويولي مكانه ابنها سيف الدين، وهو أصغر من زوجي وأقل منه كفاءة. ولم تكتفي بإقصاء زوجي عن ولاية العهد، بل دفعت آباه السلطان أن يقصيه عن مصر، حيث جعله أميرا على الثغور في الشام في مواجهة الأعداء ليخلو الجو لها ولابنها سيف الدين. ولكن كيف السبيل إلى حكم مصر؟ وهناك عقبات أخرى تتمثل في التتار الذين يسرعون إلينا في ضراوة، وفي الروم الذين لا تهدأ جيوشهم، وفي أمراء بني أيوب وهم متنازعون متباغضون يعمل كل منهم لنفسه غافلا عما حوله. ثم سمعت صوتا يناديها في اهتمام قائلا: مولاي الأمير في انتظارك يا سيدتي. فهبت واقفة ثم صارت متهادية باسمة الصغر مشرقة المحية إلى حيث الأمير الذي صاح بها فرحا يحييها تحية الصباح: أصبحت بخير يا شجرة الدر، بل أحلى من الشجرة الدر، بل أحلى من الدر كله. ثم جلس يتناجيان وحدثته عن مدار في خاطرها منذ أدت صلاة الفجر وعن أملها في حكم مصر وعن العقبات التي تحول دون ذلك. فقال لها: لقد نسيت عقبة مهمة. ما هي؟ يعوذنا جيش قوي نواجه به الأعداء ونحقق به الآمال. هذا أمر سهل ويسير. أنسيت قومي من الخوارزمية الذين كانوا أتباع السلطان جلال الدين الخوارزمي وهم محاربون أقوياء؟ سوف أعمل على توثيق علاقتك بهم وسوف يكونون عونا لك وقت الحاجة. شكرا لك يا شجرة الدر، فأنت خير عون لي في هذه الحياة.